السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حباتي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهاردة احنا عند الطيور. حابة اوريكم مفاجأة. وهو البيض الرومي، فاكرينه اللي كان تحت الحمام؟ ادي بيضة منهم نقرة اهي. حابة اوريها لكم وهو بينقر. مش عارفة هو واضح بقى معاكم ولا ايه، بس انا حابة اوريها لكم كده. هو هذا حطيته اهو تحت مامته. ما شاء الله ما شاء الله. ادي بيضة الرومي اهي فقست ما شاء الله من تحت الحمام ما شاء الله. شايفين هي محتضنة ازاي؟ ما شاء الله، كأنه بيضة من بتاعها. سبحان الله، محتضناه ومدفياه ومخليه بالها منه. حتى هو كمان حاسس انها زي امه. سبحان الله، هيقعد قدامها ازاي؟ صورة جميلة. بارك الله فيما رزق. الحمد لله رب العالمين. انا جهزت له كده الكرتونة، حطيت له فيها لمبة حمراء وعلف 23%، وميه فيها محلول معالجة الجفاف، وحطله شوية من التبن تحتيه عشان بس يدفى. وهغطيها من فوق كده بكرتونة نتيجة بس، ويبقى في مكان للتهوية علشان ما يتخنقش بالشكل ده، ويبقى في تجديد للهواء لحد ان شاء الله ما يطلع الكتكوت التاني. وهو فعلا الكتكوت التاني طلع الحمد لله رب العالمين. وواحد كمان طلع بس كان غير مكتمل. و... والرابع طلع، بس للأسف الشديد هو صحته مش قد كده، صحته بعافية شوية. فالحمد لله على ربنا يبقى وده رزقنا والحمد لله. المهم ان احنا نتابعهم ونخلي بالنا منهم على طول. ده تاني يوم كنت ببص تحت البيضة اللي كانت فاضلة، وهو طلع الكتكوت فعلا، بس اللي هو صحته مش قد كده. فالحمد لله على كل حال، وان شاء الله ربنا يشفيه. ده كده فضلات الاكل بتاع المطبخ. انا بوريها لكم واقول لكم هم بيحبوا الاكل ده اكتر من العلف والله. يعني عايز اطبخ لهم الاكل عشان تحطوا له. هنضيف لهم بقى اماكن الميه، ونغسلها كويس، وبعدين نحط لهم ميه تانية نضيفة. المهم في الفترة دي احنا نوليهم جدا بال بالدواء، والوصفات اللي هي البلدي زي الثوم والبصل بالنسبة للقوقاية كمضاد حيوي. هنا انا هحط لهم عليه اجفة، اللي هو كسر فول ودش ذرة ودش وعلف. كده هما بياكلوا ما شاء الله، كانوا جعانين. ده في نفس اليوم اللي احنا مصورين فيه كده. ما شاء الله هما كده بياكلوا. على العموم انا بفضل ان احنا دايما ما نديش ادويه، اللي هي الادويه البيطريه. انا بمشيهم دايما بادويه بشريه، عشان لا قدر الله لو انا حبيت الحق فرخ منهم ولا حاجه ما ترددش ان انا اذبحه. لان لو انا ذبحته وهو واخد ادويه بطريقه مش هيتذبح، هسيبه لما يموت. هنا انا بقول لك احنا هنا كده المغرب، فانا بقى قفلت الشباك كله وسبت لهم حاجه صغيره جدا بس لتجديد التهويه، لان في الفتره دي كان في هوا شديد. وعلى العموم احنا في الفتره اللي جايه دي كلها ده لازم يحصل لانها في فتره الشتاء. هنا ما شاء الله الكتكوت التاني كان طلع ما شاء الله، والحمد لله على رزقة ربنا. هنا تاني يوم ان شاء الله كده انا جايبه لهم توم وبصل بودر وملح وخل وليمون، ضربهم في الخلاط. ضربة بصلتين كبار مع كام فص توم، ضربتهم في الخلاط مع معلقة خل وعصرة ليمونة بحالها حطيتها بقشرها، وحاطة معلقة كزبرة ومعلقة كمون. دي قوقاية وليست علاج. بس انا بفضل ان نستخدم الحاجات دي دايما، لعل وعسى اي حاجة تحصل، فهي احسن من العلاج طبعا.
هحط لهم الميه في الميه بتاعه الشرب، والتفل البصل والحاجات دي هضيفه على الاكل بتاعهم والخبطه عليه. غيرت لهم الميه كده وحطيت لهم الثوم والبصل فيها، ميه البصل والثوم فيها، وهاخد التفل الخبطه على العليقه بتاع الاكل واحطها لهم في الاكلات بالشكل ده. بارك الله في المرزق. وادي بيضتين كمان من بيضتين الفرختين البلدي اللي كانوا فاضلين الكبار. والى اللقاء في فيديو جديد.